على الخير. اليوم نحكيو على حاجه فريمون امبورطونط. نخليكم ديكوفري بعد الانترو. السلام عليكم الزول في الاول، الحمد لله راكم كاع بخير. قلت لكم من قبل اليوم حلقه شويه سبيسيال. قبل ما نبداو الحلقه برك جو فولي ريميرسي une certaine personne, une amie qui m'a donné ça. هذا سي ان اوبجيكتيف يديروه في الاخر في التليفون باش يعطيك ان غران طونغل باش تحكم بلوس دو شوز في الاخر. يستعملوه في اللاندسكيب اكزاكتومون. il est magnifique, je l'ai essayé. Je voulais te remercier Asia Mali. تلقاو الانستغرام تاعها، elle fait de belles photos etc. ou Facebook تاعها لا باج تاعها en bas dans la description. Je voulais dire merci premièrement. هذه حاجه واحده. ثانيا اليوم راح نحكيو على حاجه فريمون سبيسيال. راح نديرو ان اوتر باش ما نطرطق فيها الله يجعل الخير. راح نديرو ان اوتر روجيستر ماشي كيما مالف. راح نحكيو على هذا الكتاب وهو كتاب لإدريس أبركان. سان شيرشور دو 30 ans دوك نعرفوه على كل حال كاتب. والكتاب اسمه ليبيري فوتر سيرفو. شوف il est consistant فيه الله يبارك. نحكيو عليه اون ديتاي نو فوزانكيتي با. بون ما نطاكوش ديريكت لو ليفر باش ما نطولوش باسكو الفيديو حتكون شويه طويله على دابيتو. نبداو بالبلون ديريكتومون. البلون حتكون فيها بريزونطاسيون تاع لوتور. دوزيامون على واش يحكي الكتاب اون جينيرال. تروازيامون نحكيو على لي بوين كريتيك اللي كاين في الكتاب، ابليكي كاع واش كاين في الكتاب هكذا باش تقدروا تحسوا لو شونجمون بعد قراءه الكتاب. اذا ما نحسوا شونجمون مور القرايه تاع الكتاب سا نقراو مالاتيك. نبداو بلا بريزونطاسيون تاع لوتور. لوتور هو اسمه إدريس أبركان، زايد في 23 ماي 1986. تما في حد الان في هذا العام رانا في 2019 يكون عنده قريب 33 سنه. عنده جدو ماتيرنال تما من جهه يماه الي ايطاليان، وجدو من باباه الي افوكا، كان افوكا الي دوريجين الجيريان كابيل. هذه وحده. السيفي ديالو لازم نقراه باسكو طزينا شويه يدير لك الفيرتيج. اون بليس ريزومي il est enseignant chercheur à l'école polytechnique تاع فرنسا. il a 3 دكتوراه، وحده في لو ريلاسيون انترناسيونال en 2013، وحده جابها في 2014 traité de la littérature générale et comparée، وحده في 2016 درها على لي سيونس دو جيستيون تسمى جينيرالمون ماركتينغ اي كوميرس اكسيتيرا اكسيتيرا. دا عطا plus de 300 conférences dans le monde entier. il a créé 3 entreprises généralement basées كاع في لا سويس. ضرب طلع عليهم. il est éditorialiste au point، ça veut dire يكتب à chaque fois d'une manière ريغوليير في لو بوين في جورنال لو بوين فرونسي. كاين عباد بزاف قالوا لي باللي هذا الانسان ما بالكش واش دار وما بالك كيفاش ميم با 30 سنه دار 3 دكتوراه، باسكو 3 دكتوراه جابهم لك عام في عمر 29 سنه. يقول لك كيفاش دار هاد العفايس سبونسوريزي وكذا وكذا وكذا. انا ما يهمنيش هذا الشيء. انا واش يهمني في الدنيا هذه كونتوني تاع الكتاب. هذا واش يهمني. كما كان يقول Henry Thomas Buckle, c'est un historien britannique. Les grands esprits discutent des idées, les moyens esprits discutent des événements, les petits esprits discutent des gens. تسمى العباد اللي راهم يخوضوا في الشخصيه تاعو. انا ما يهمنيش، انا يهموني لي زيدي تاعو. هذه وحده. مانتونون دوزيامون نحكيو على واش يحكي الكتاب. نحكيو على الدوزيام بوين هو الكتاب عليه من يحكي بريافمون. كيفاش جاتو ليدي باش دار الكتاب. هو اللي قال هذا الشيء. قال باللي واحد النهار شاف لاسوسياسيون دي بسيكولوج امريكان لا بي ا ديكوفراو بلي ايزون بارتيسيبي ا دي سيستيم دو تورتور اللي كانت في الحبس تاع ابو غريب في العراق في حباس واحد اخرين. الور شاف باللي كاين بزاف عندنا بزاف علوم تسمى هاد لاسوسياسيون ولا لا كوربوراسيون ماشي حاجه قليله اللي يستهان بها تسمى حبسه خشينه. مي هكذاك العلم تاعها خلاها دير عفايس فري ماشي ملاح. بها يحكي على ليكونومي de la connaissance. ça veut dire كيفاش نتعاملوا مع لا كونيسونس، كيفاش نتعاملوا مع العلم، وهل يكفي انه نتعلموا برك. هذه الثانيه. دوزيامون سي كو حكى على واحد الكونسيبت اللي هو ايماجيني هذايا سي ان بروبليم ماتيماتيك. هكذا انا وياك، انا وانت اللي تشوف الفيديو معايا نحكموا الكتاب، وهذا زعما السيرفو تاعنا حنا نحكموا الكتاب هكذا بصبع واحد. كاين عباد اخرين اللي سوا ديزون ان نورمو الوغ كو سي با الكا، اللي عطوا لهم دي بروجي ولا دي جيني. هما ما يحكموا الكتاب كيما حنا هكذايا، يحكموه بخمس صباعتين. ils sont de l'ergonomie في التخمام ديالهم. نعطيكم ان اكزومبل. واحد الماتيماتيسيان اسمه روديغر غام، سي ان المون زايد في 71. دوك ندير لكم تصويرتو هنايا ولا هنايا سا ديبون.
واش يدير سي ان كالكولاتور بروديج صافي يدير دي كالكول اللي بالكالكولاتريس وانت ابيبري باش ديرها فهمتني اي سا لوي برون ميم با كيلكو مينوت généralement علاش هو خير منا سي با باسكو il a pas le même cerveau que nous c'est pas du tout ça c'est juste que هو il distribue le problème mathématique على plusieurs régions تاع السيرفو تاعو كيما يشغل يديستريبيو لو بوا تاع الكتاب على كاع صباعتيه وحنا نحكموه بصبعه واحد هو ثاني حنا في ما نوتيليزيو ان سول اير تاع السيرفو ويوتيليزي بزاف عفايس ويوتيليزي بزاف لي فونكسيوناليتي كيما لا ميموار ايبيزوديك لا ميموار بروسيدورال لا ميموار سباسيال اكسيتيرا اللي هذوما حنا ما نوتيليزيوهمش كاع باش نحلو ان بروبليم ماتيماتيك لا بون نوفيل تاع الكتاب سي كو نقدروا كاع نكونوا كيما هو كيفاش دوك نشوفوا في لا تروازيام بارتي La troisième partie, nous avons quelques points. L'auteur, il est très critique, ça veut dire il est contre le système éducatif اللي رانا عايشين فيه. Imaginez راك دخلت لوتيل وانت راك ميت بالجوع هكذا لقيت كاع المواكل اللي تحبهم كلش هكذا راك في بارادي. ثانيا نزيدوا لك كيلكو انفورماسيون. كي تدخل لو ماتر دوتيل يقول لك لازم تاكل كلش بريميرمون. دوزيامون اللي ما تاكلوش اللي يقعد مع في لاديسيون راح تخلصوا. اي تروازيامون سي ما تكملش راك راح تكون منبوذ من الجروب تما يحاوزوك من الجروب وراك راح يبهدلوك تتبهدل من جميع النواحي هذاك لو بارادي هذاك الجنه حتولي جهنم نسبه راك شوف عطيتكم ليماج سي سا لو سيستيم ايدوكاتيف اللي انا عايشين فيه دوكا لا دوزيام دي شوز يقول لك في الكتاب باللي ما تقدرش تعلم حاجه وانت ما تحبهاش هي لازم دير حاجه اللي تحبها لي زاميريكان يعطوها لو كان دو اتيتيود نعطيكم دو زيكزومبل واحد اسمه سيلفان جاز في واحد ليميسيون اسمها لي زيكستراوردينير اللي شافها في تي اف 1 سي اون ادابتاسيون تاع واحد ليميسيون اسمها ذا برين اللي جازت في الامريكان هاد ليميسيون يوروا العباد اللي عندهم موهبه في دومين موهبه ما نقولوا حنا هذاك السيد بروديج هذاك يقولوا لك خامج من راسه بالعربيه الناس كاع تقدم تتكبر العلماء تاعهم حنا نقولوا خامج من راسه باش تلحق لهذاك الدرجه تاع ليكسيلونس لازم لك جوز باغ كيلكو بالي تبدا من الزيرو اور حتى ل 50000 اور تجوز على 50 ساعه 500 ساعه و5000 ساعه و50000 ساعه كي تلحق ال 50000 ساعه معناتها دير في بالك بلي نتايا راك ان بروديج راك ان جيني في هذاك الدومين 50000 ساعه حسبناها جينيرالمون سي تخدم 8 سوايع بار جور 5 ايام في السمانه تسمى 5 جور سور 7 بوندون 17 تلحق ال 50000 ساعه وهذه دو زيكزومبل راح نعطيهم لك فاتوا ال 50000 ساعه كاين سيلفان هذايا الي اكسبير في الديسان ستيريوسكوبيك واش معناتها حطوا له زوج حيوط شاك حيط فيه 2304 روبيكس كوب اون توتاليتي كاين 41472 فاسات تاع لي كولور هو يلقى لا سول ديفيرونس في لي دو مور ليكزومبل دوزيام سي دارين براون هذا سي ان بريطانيك سي ان شومان اون بليس il est mentaliste واش يدير il réussit à payer des bagues يشري دي باغ هكذايا دو 4000 à 5000 دولار عطيلو السيد لا باغ هو يمدلو بابي بلون ورق بيوضه ويخلص عليه السيد وما يفيقش يخرج ونورمال ما يفيقش كاع البيجوتي هذا ومن بعد بيان سير فو بريسيزي كو لي باغ يرجعهم وكان جا في الجزائر ايه غايه شايف ان شاء الله بربي pour arriver à ce degré d'expertise كيما يقولوا لازم تيليشارجيو دي زابليكاسيون في راسكم ولازم ديزانستاليو دي زابليكاسيون كاين كار ني برا باسكو في الدار امبوسيبل نفيلمي وبرا السخانه راني مخبي مو شجره معليش اي بلع فمك بلع pour désinstaller ولا انستالي دي زابليكاسيون لازم يكون عندكم لو سمارت فون ولازم يكون عندك دوزيامون لازم يكون عندكم لو بلاي ستور الهاتف الذكي ولا لو سمارت فون كاع عندنا اللي هو لو سيرفو تاعنا ثانيا لو بلاي ستور اللي هو لي فيشي اللي كاين في راسك لي زابليكاسيون يكونوا حفايس ملاح ولا حفايس ماشي ملاح اذا صابر كان ما اسمهمش هكذا لي زابليكاسيون الملاح اللي هما زعما تقدر تتعلم لغه شغل كلش تقدر ديرو لابليكاسيون هذوما اللي ماشي ملاح اذا صابر كان جمع لوجيسيال ولا بوريتور حاشاكم لا كلاس لمهم وخرج لو بوريسيال هي الحاجه اللي مصطاليه في المخ ديالك اللي ما تخليكش تروح لافون وتخليك دائما تولي لاريير il faut le désinstaller كيفاش تعرفهم بلي ça c'est un pourriciel ولا c'est une application
سقسي روحك. دي ما نقدرش نديرها، ما نقدرش نعيش بلا هادي، ما نقدرش ندير هكذا، ناناني تعيب تتعيي فينا وتعيي في مخك وتعيي في الموند اونتي. صافي دير سي ان بوريسيل il faut le désinstaller. إدريس أبركان دار واحد ليكواسيون، لا كونيسونس سي دو لاتونسيون en fonction du temps. واش معناتها؟ Le débit instantané de connaissance est proportionnel à l'attention qui varie dans le temps. بمعنى آخر بالعربية، التدفق الفوري للمعرفة يتناسب مع الجهد الذي يتغير بمرور الوقت. معناتها البلاي ستور اللي حكينا عليه، عندكم هنا ابليكاسيون، هاد الابليكاسيون في عطم دراهم تقول لك زعما باش تعلم لغة 6 شهور، باش تولي بيلوت 3 سنين، باش تولي تعرف كيفاش ترياجي مع الناس وتتعلم لا جيستيون دو ستريس اكسيتيرا 4 شهور. كل ابليكاسيون عندها قدر من الوقت، ولكن ماشي غير الوقت اللي يكفي، لازم دو لاتونسيون، لازم دو لا كونسونطراسيون، لازم تحط راسك. دوكا اون فوا تنستاليو لي زابليكاسيون بوزيتيف او اون باراليل ديزانستاليو لي بوريسيال اللي حكينا عليهم، راح يتكرياو دي كور دو في راسكم. ديكو تزيدوا تطلعوا لي زابليكاسيون الملاح وديزانستاليو لي زابليكاسيون ماشي ملاح، هذاك الكور دو يكبر مع الوقت، يولي ريفيير، بعد يولي فلوف، يعيطوا لها لي فلوف دو كونيسونس. هذه واحده. ثانيا لي فلوف دو كونيسونس هذوما سي لو ترانزيت اونتر لي زير سيريبرال، زعما لير اللي تحكم لا موتريسيتي واللير اللي تحكم لو مونطال، لو كالكول مونطال اللي هو جاي هنا فرونتال، اوتوماتيكمون يكون بيناتهم ريفيير دو كونيسونس. علاش قال ريفيير ولا فلوف دو كونيسونس؟ هي صح للتشبيه، ولكن سي صح سي دي ريفيير، سي دي خاطر تاع لا ماتيير بلونش. نقدر نمثلها كيما لا غوت دو لا سوا كيما مثلها هو في الكتاب. ان ديرني بوين، entourez-vous de gens bien. ما تكونوش مع عباد اللي يحبطوكم، خالطوا العباد اللي يامنوا بكم. En 1968 روبير روزنتال اللي هو بسيكولوج وليونار جاكوبسون اللي هي كانت ديريكتريس ديكول او بسيكولوج en même temps داروا une petite expérience. L'expérience c'est quoi? C'est que حكموا un groupe، داو لهم ان تيست دو كيوي. لي ريزولطا حكموا 20 بيرسون او هازار، يعني بطريقه عفويه ماشي اللي ربحوا. قالوا لهم الشوخه ديالهم اللي بروفيسور تاعهم انهم هاد 20% هما العباد اللي خير من لا كلاس كاعيتي. ابري ان سيرتان مومون عاودوا ولاو وداروا اوتر تيست، لقاو بلي هذوك العباد 20% طلعوا في لي بوان تاع الكوي تاعهم ب4 إلى 5 نقاط. واش معناها؟ معناها انه كي انسان تقول له بلي هذاك الانسان خير ولا هذاك الانسان خير من هذا، في اللاوعي تاعو طريقه ولا لاتيتود تاع المعامله تاعو مع الناس راح تتبدل. كي تتبدل ليليف يحس روحو بلوز اليز، يحس روحو بلي الشيخ تاعو يدير فيه كونفيونس، يقوم بمجهودات اللي ما كانش يديرها من قبل، ويقوم بعفايس اللي ما كانش يديرها من قبل، ويحصل على نقاط جيده ولي بوين تاع الكيو تاعو طلعوا. تقدر تقول لي يا سي احمد وين على بالينا واش تحكي، اسكو سي صح ولا لا؟ نقول لك عندك الحق. وهما خموا لها 1968 ماشي كيما حنا شويه. الوغ واش داروا؟ حكموا ان جروب تيموان، دائما يديروا ان جروب تيموان، حكموا اون كلاس اللي جوجوا لها لي تيست، بصح ما قالوا لهمش شيوخه شكون خير من الاخر. في الدوزيام كلاس، في لا دوزيام كلاس عاودوا ثاني داروا لي تيست دانتيليجونس كيما في لا بريمير كلاس، لا ميم شوز. لقاو باللي لو كيو ما تبدلش، سي لو ميم. هذا واش يعني؟ يعني ان ليكسبيريونس اللي ريبريزونطاتيف كما يقولوا، لي في اسمو لي في بيغماليون. في الكتب تاع علم النفس تلقاوها سواء اسمها لا بروفيسي اوتورياليزاتريس ولا النبوه ذات التحقيق الذاتي. ان بوين تري امبورطون اللي شفتوه في الكتاب اللي هو الماركتينغ. الماركتينغ يقول لك سي لار دو روندر لو ديزير بلو فور كو لا نيسيسيتي، يعني هو فن باش يرجع لك الشهوه تاعك تطغى على الاشياء الضروريه ديالك. اي في الماركتينغ يستعملوا شيئين اللي هما ايغوس اللي هو لو ديو دو لامور في لونتيكيتي غريك، وثاناتوس هي شخصيه الموت في اليونان القديمه. هما واش يديروا؟ سواء حاجه تشريها، سواء راك حابها يحكموك بلو ديزير تاعها، تعجبك شابه بنينه الى اخره، سواء ثاناتوس تخاف من حاجه او تشري حاجه اخرى باش تحميك من هذيك الحاجه. لي زيكسبير يقولوا بلي ثاناتوس يمشي خير من ليغوس. صافي ديال الحاجه اللي تحتمي بها تتباع اكثر من الحاجه اللي تحبها نتايا. حاجه ما قبل الاخيره حبيت نحكيها لكم باسكو هي باساج صغير فيها واحد الباجا ونص في الكتاب، بصح شفتها باللي منتشره بزاف في الجزائر، الله حبيت نحكي عليها، اللي هي لا بيراميد دو بونزي. هذا واش دار في 1920
دار واحد البلان اللي اسمه لا بيراميد دو بون، سموها لا بيراميد دو بونزي. كانوا 10 عباد يقول لهم اعطوني 10 ملايين وعلى شهر نرجع لكم كاع 13 مليون هكذا. يعطيو له، يلقى لي زانفيستيسور اللي يعطيو له. ابري الشهر هذيك يحوس على جروب واحد اخر اللي يقول لهم اعطوني كاع 15 مليون وعلى شهرين نرجع لكم 18 مليون. كي يعطيو له الجروب الدوزيام يخلص الجروب الاول ويدي الفايده، يحوس على التروازيام جروب يبي يخلص به الدوزيام جروب ويدي الفايده الى اخره. لاغناك ما تبانش، يقعد هكذا يمشي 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 مادام يلقى زانفيستيسور باردوني موا ماش حتخلص لاغناك. هما ما يدوا في دراهم وهو يدي في دراهم حتى يفيقوا نهار اللي ما لقاش لي زانفيستيسور اللي يخلص بهم الجروب بريسيدون. تما هذاك الجروب تما ماش حيدي دراهمو، الاخرين كاع داو دراهمهم وهو دا يطزينه صديقو السيستم شحال مشى دا يطزينه كبيره. كي ما يلقاش هذوك العباد اللي يعطاولو الاخرانيين اللي جايين في الصومي تاع لا بيراميد ما يدوش دراهمهم وسيدي يتبحر ودراهم يتبحروا ويروحوا في كل الزيت. وهذه هي وهذا هو اذا منا من هيك. يا رواناتا ديرني بوين سي لوم اوغمونتي. ايماجيني عندك طياره تهبط بها دون اون ايل ديزيرت، يعني جزيره خاليه فيها غير لي زانديجان الهنود كما يقولوا اللي ما يعرفوش الطياره واش معناتها. خليها لتما ابري عام عامين 3 سنين دي جينيراسيون كل ما يجوا دي جينيراسيون يبدلوا فيها حاجه، يبدلوا لها مع الوقت. في لافا الطياره دي ما توليش فونكسيونال، ما توليش تمشي باسكو بدلوا في علم اللي ما عندهمش هما. حنا هكذاك مع السيرفو ما عندنا والو، الور ما نعرفوا والو بور لانستون. راني نقول لكم هذا الشيء باسكو راح نتوشيو حاجه اللي ما نعرفوش نخدموها، راح نبوزيوها. قبل ما نكملوا الحلقه حبيت نحكي لكم على واحد حاجه طري امبورطون، حاجه بزاف دونجوروس. بكري كان عندنا الوجه، بعد ولا عندنا لو بوس يعني لومبرانت ديجيتال، بعد ولات لي غيس يقدروا يديونتيفيو انسان في 7 ملاير واحد بالنافيغاتوم. لو نافيغاتوم سي كوا؟ سي لا سكسيسيون تاع لي سيت انترنت. زعما انت اللي راك تشوف فيها ولا انت اللي راك تشوفي فيها، زعما دخلتي فيسبوك اليوم، دخلتي في يوتيوب، بعد في جوجل حوستي على تصويره، بعد في يوتيوب حوستي على اغنيه الى اخره، بعد دخلتي في انستغرام. كي ديري 30 اكسيون من هاد العفايس، 30 اكسيون دخلتي 30 سيت ديفيرون، هدايا واسمو نافيغاتوم. بون سي اون بارتي دو نافيغاتوم، مي ا بارتير دو 30 سيت يقدروا يدونتيفيوك وينك شكون انت. ميم اذا ما يعرفوش اسمك، ما يعرفوش لقبك، ما عندهمش لوخر ديجيتال بلا دير سي بي بلا ما يسحقوا والو، 30 سيت يدونتيفيوك parmi les 7 milliards. quelque chose de très dangereux. alors هذوك العباد اللي يتيلشارجيو دي زابليكاسيون ويدخلوا لي سيت اكسبتي يهبط اكسبتي اما انا نديرها على كل حال نقولها ليا وليكم. سي تري امبورطون. دايوغ صارت بوليميك على الفيس اب، قالوا باللي سي دي شوز تاع لي رونسينيومون امريكان اكسيتيرا. alors soyez extrêmement vigilant بلا في بريفي تاعكم الى اخره. نقول لكم لحقنا لا فان دو لا فيديو، جيسبر تكون عجبتكم. اذا عجبتكم ولا ما عجبتكمش قولوا لي بوينت فيو تاعكم تحت في لي كومونتير. اذا كنتوا حابين نديروا كتاب واحد اخر قولوا لي في لي كومونتير واش مكتب، ماشي كاع مشكل اذا عندي ولا نقدر نجيبو نديروا عليه حلقه باذن الله. جيسبر يكون عجبكم هذا الفورما. نيزيتي با ا لايكي لا فيديو، لا بارطاجي سيل فو بلي، ابونيفو على لاشين اوسي باش تكبر شويه لا كوميونيتي باش نقدروا نسيو نديروا عفايس اخرين. جو فو سويت اون اغريابل جورني. السلام.